جيب لي ثلاثة دجاجات وستة كعبات زلابيه وكيلو banane. اخي قبل رمضان مش قضينا قضية الكل؟ هي قضينا ونزيدوا ناخذوا، شنو المشكل؟ وزيد جيب لي معاهم 5 كيلو سكر. هي منين باش يجيبولك انا 5 كيلو سكر؟ لا عاد تصرف هكاك. وزيد جيب لي ثلاثة كعبات banane، زوز باكوات زبدة، نحب نعمل خبز هواء. تحبي تعملي خبز هواء؟ اي خبز هواء. هي بنتي راهو شقان فطر مش وعد ميلاد راه. يعني انا نحسب روحي ما سمعتكش. وزيد جيب لي كارت أوريدو باش نكلم بها حبيبه تونسني في التليفون شقان الفطر، نفد خاطر نقعد نطيب وحدي. هاي لا ها تو نجيب لك انا écran LED نعلقها لك في الكوزينه، وكي تعودي طيبي يعني حبيبه تكلمها cam. اش قولك؟ ها حبيبه متاعك تكلمها cam. كل شيء يلا حبيبه. ها لا يا سيدي مانيش قاضي، لا خبزة هوا لا خبزة ماء، هاني شربة كله شربة. ثابت من كلامك مش باش تقضي؟ فماش قضيان، برك تحب يقضي بري مش يقضي انت. انا ما نمشيش نقضي، بري ترى نعطيك فلوس، هاني في ثنيت كنت ماشية تقضي تضي على حبيبة. قلت لها 5 كيلو واحد. والله والله حبيبي. لا لا مانيش قاضي. سلامي سلامي برحمة والديك سلامي، كي ندخل ال magasin جيب لي معاك 2 كيلو سكر. شنو قفل تو مرتك تعصفر فيك؟ تي مش وقت نبزيات سلامي، والله كي ما نجيبش السكر يا سلامي ترسيلي ما شقش فطري في الدار. لا ما نتعرفش كيفاش، برا كوشة وجيب لي 5 باقات. يا ربي سلامي كوشة. شاي طيبة قف هاي.